شوفوا هالرقة شلون تبين حتى من الشاشة، تحسيها قطعة ناعمة تحكي ذوق. أول نظرة تكفي تعرفين إن الموديل هذا غير مرتب وراقي بكل تفاصيله. القصة متناسقة وتريح، لا واسعة بزيادة ولا ضيقة، مضبوطه على الجسم صح. تصميمها يدل على شغل مرتب، كل غرزة بمكانها وماكو أي تعب باللبس. من تلبسيها تحسين بالراحة كأنها مفصلة مخصوص إلك. شكلها أنيق ويليق بالبيت وبالزيارات الخفيفة، وتدل على ذوقك العالي. ألوانها تخبل، متوفرة بتشكيلة تناسب كل الأذواق، والمقاسات كلها موجودة، ماكو داعي تحتارين، تختارين اللي يعجبك وإحنا نوفره. هالموديل من النوع اللي من تلبسيه الكل يسألك منين شارتيه. خفيف ناعم ويخلي حضورك مميز بدون ما تبذلين أي مجهود. لو عجبك ما عليك غير تراسلينا، والتوصيل يوصلك لباب بيتك بكل سهولة. لا تنسين تدعمينا ب like بسيط واشتراك حتى يوصلك كل جديدنا على طول. وجودك ويانا هو اللي يشجعنا نستمر ونقدم الأفضل دوم. وخلي عينك علينا لأننا دايما نعرض شيء يرضيك ويليق بذوقك الراقي. نورتينا يا ذوق، وكل تعليق منك يسعدنا ويخلينا نبدع أكثر.